مخاليف ربع ذيل ونص ذيل، مخاليف ربع ذيل ونص ذيل. سعر التك 25,000، سعر التك 25,000. فول الفول، فول جمال، فول نظافة. سعر التك 25,000. يوصل القفص يمك. بالنسبة لجماعة التوصيل، يوصل القفص يمك تختار اللي يعجبك، يوصل القفص يمك تختار اللي يعجبك. بلابل مال الصويرة ومال جبلة، بلبل درجة أولى، خشانة، نظافة، فول الفول، فول الفول، واحد على واحد. عندنا هذا القفص وهذا القفص الثاني. هاي بالنسبة لأبو 25. أذني هاي القصة ما شاء الله، واحد على واحد، واحد على واحد. سعر التك 25,000. بيهن شوية كبار ياكلن وحدهن، يعني ينفعن للتخريج. أذني الذيل شوية طويل، هذا ياكل وحده، شوي وكح يعني. جماعة التخريج يدورون هيك بلابل موجودات إن شاء الله. سعر التك 25,000. بلابل مال جبلة والصويرة، بلبل خشن درجة أولى، خشانة فول، نظافة فول، ما شاء الله، عينك ميزانك، جنبده مع الصفار مالته، واحد على واحد. هذا الصغير مالته. سعر التك 25,000. هاي شوي الشمس مو زين عليهم. واحد على واحد. تحياتي. مكاني بغداد، جسر المثنى، توصيل داخل بغداد موجود على حساب المشتري. واحد على واحد، فول الفول. سعر التك 25,000.